نحكي ذو البيوت نبدأ بسم الله كبر عروبي ونسكن في الظهرة جانا عمر بيع والصابات معاه وكثر الترفاس في ساب السدرة كنا عاد صغار ثم يا حسرة نباتوا فرحانين في ضوء القمرة القلب اللي مضرور ثم يصيب دواه القهوة بالشيح وحليب البقرة حب المكمن ما عمري ننساه ديما فرحانين في الأرض الخضراء يا مزين كون أعطاه لنا مولاه الجبن والحليب في قيس العشرة واللبن في الكيسان يتسرب محلاه عمر الأكل الزين واختشي مرة عندنا حسي بنين نشربوا من ماه هذا الماء معروف من ذاقه يبرى لا خير في الشر درنا حرب معاه كنا ناس ملاح ما فينا حقرة قول كلام الخير في الدنيا وانساه يكون القلب حنين ما هو شي حجرة دير الجار عزيز وتونس معاه إلى حبك الناس تبقى لك شهرة وبعد باب الشر ما عمرك ترجاه يرجع لك خطار في صفة يبرى عد الباب الخير في سبيل الله يوم تموت تروح للجنة الخضراء قلبي راه حزين لابد مقواه شايف شي سادات دعوتهم حرة اللي يعرف للخير يتمشى بهواه يعطي حق الضيف لو كان بتمرة يا بالله على قلبي بالله كنا كسابين والفرد حمراء صحة سيدي هذه جاية من عند عبد الشاعر نهدية لخويا قاضي أحمد ولد الحاج الطيب ووليداته محمد وأسامة الصغير والله يكبرهم في عزك أخويا أحمد.